يا اللي انت قابل بالشيطان صاحبك، يا اللي انت ماشي في الطريق وياه يغويك ودايما للضلال ساحبك ويتوهك عن اللي يرضي الله وبيخدعك وفي كل حفرة يوقعك وبيبعدك عن أي حاجة تنفعك ويضيعك وأما جراحك توجعك تنده بدمعك للكريم وبيسمعك ويرجعك لسكتك بهداه. إبليس عدو ومنه ربك حذرك يتمنى يقضي في يوم عليك ويدمرك لو تستعين بالله عليه هيقدرك وهينصرك وتلاقي بر نجاك.